السلام عليكم شيرات ومرحبا بكم اليوم في وصفة جديدة وشابة بزاف. الوصفة هذه ولا الاقتراح اللي راح نشارككم فيه اليوم هي خبز الثوم الياباني. الوصفة هذه رائعة بزاف وتشهي، تبعوا معايا الشيرات للأخير وراح نستفادوا. نبداو بسم الله. نجيبو هنايا ال récipient تاعنا، نحطو فيها حبة تاع البيض، ونزيدو هنايا شوية تاع السكر، ونزيدو مغرف كبيرة تاع الخماره، خمارة الخبز. ومن بعدها هنايا نزيدو كاس تاع الحليب، يعني يكون شوية دافي، ونزيدو هنايا نص كاس تاع الزيت، ما فيها لا زبدة لا والو. ايا ومن بعدين نخلطو كيما هاك، قد ما نحسو باللي الخليط تاعنا راه متازج مع بعضه. وبعدها نجيبو هنايا الفرينة هنايا عبرت 250 غرام، يعني نص رطل تاع فرينه. ندير عليها شوية تاع الثوم، شوية تاع الملح. نبداو نخلطو كيما هكا حتى نحصلو على عجينه تكون تتلصق في اليد. هذا الكاس كاع نفرغه كيما هكا هاك. شوفوا خلطنا كاع. هنا بدات خاصها غير شوية، زدت مغرف تاع فرينه. شوفوا الشيرات هنا تكون تلصق ياك. شنديرو؟ نخلوها ترتاح هكا، نغطوها ونخلوها حتى يتضاعف ال volume تاعها. الا كان البرد رايحين نخلوها حتى نص ساعة، وإلا كان الحال شوية سخون ما نطولوش، راهي même pas ربع ساعة وتكون صاي خمرت لنا. هنايا هي راهي تخمر، وحنايا نجو هنايا شنو نوجدو. هنايا ندير السنات تاع الثوم نكون ربيتهم، نزيد عليهم شوية تاع الزبدة، الزبدة تكون طرية كيما راكم تشوفوا هكا، ونزيدو عليهم شوية تاع المعدنوس. نخلطوهم كاع تولينا كريم، نخلطوهم كاع مليح مليح كيما راكم تشوفوا خياتي. هكا حتى تولينا كريم. هنا شوية الزبدة كانت باردة. هاي هنايا صاي العجينة تاعنا خمرت، انا ما خليتهاش تخمر بزاف. نقلعوها يعني هذا القوام اللي كنت نحوس عليه. هنايا تبغوا تحلوها كيما راهي، على كيما راهي، تبغوا تقسموها على زوج. انا قسمتها، من الاحسن شريت انكم تحلوها كيما راهي. هكا ونبداو نحلو فيها. هذاك النص نحطوه على جهة ومن بعدين نعاودو نرجعو له هكا. نحلوها حتى تعطينا يا ربي، يعني تكون شوية رقيقه، ما نحلوهاش كاع حتى تولي كالورقه، بصح شوية. نحاولوا نديروها على شكل مربع باش ما تغبناش في التقطاع من بعد. هكا هنا كي تكون ارتاحت وكل شيء ما تعذبكمش، يعني كي تولوا تحلوا فيها تجيكم facilement تتحللكم. نحاول اني نديرها مربع. من بعدها نجيبو ديك la crème ونبقى نمشي فيها على هذيك العجينة غير بشوية كي من هكا، حتى تبغي بالخدمي تبغي بالمغرف، المهم تفوتيها حتى تكملي كاع، يعني شغل تمسحي كاع هذيك، تولي عندك طبقه تاع ديك la crème. انا ما مشاتليش بالخدمة، وليت نمشي فيها باليد. يعني الطريقة اللي تساعدك ديريها، بغيتي تمشيها باليد مشيها، بغيتي تمشيها بالخدمة مشيها، يعني في كلتا الحالات راح نحصلوا ان شاء الله بربي على نفس النتيجة. هنا شريت ما تكثروش الثوم بزاف، ديروا 3 سنات هذاك مكان، وما كان له ديروا البودره المطحون هذاك، ديروا غير هذاك تاع الحبة وصاي هكا. هنا نحاول اني نفردها على تكون لي مربع باش ما تجينيش دوار القنات تاعها يجوني دوار. هيا من بعديها نبدا هكا نقطعها. انا بغيت نحسب على حساب ال moule ومن بعديها قلت لا، كنت راح نقسمها على زوج. هيا من بعديها قلت لا، parce que العجين كي ترفديه يتحل. قسمته هنايا على 9، يعني ساهله الشيرات. هكا نكملو كيما تبغوا ديروها في رمضان، الجواز مع في رمضان ديروها مع الحريره، تبغوا ديروها العرضات، يعني الخرجات، حتى ال goûter تاع دراري ديروها لهم، شي ما تقووش الثوم فيها برك. وهنايا بعد ما قلعنا ذاك الكاريات قطعناهم، نديرو وحده فوق وحده كيما راكم تشوفوا. وهذوك القلات نيسي اني نديرهم يمشوا لي حسب المربع. انا قلت لكم العجينة تتحل تكون ساهله كيما هكا هكا، وحده فوق وحده، يعني ساهله شيرات وما تشدلكمش اليد. انا كي نجحت لي وعجبتهم في الدار قلت والله لا درتها لخواتاتي هكا. هيا ومن بعديها نجيبو ال moule تاعنا، نكونو درنا عليه شوية تاع فرينه. تبغوا ديروا هذاك تاع les jetables ديروا des jetables، تبغوا ديروا papier cuisson ديروا papier cuisson. انا ما يلصقليش هذا، درت نيشان فيه. même العجينة الزوجة ديك اللي خليناها نعاودو ثاني نحلوها بنفس الطريقة ونديرو عليها هذيك la crème ثاني. هنايا درت كاع هذيك اللي بقات درتها فيها ومشيتها كيما راكم تشوفوا. هنا بلا ما نكثر الهضرة عليكم، يعني الصورة يتوضح. كان يطيب واش ندير؟ كل واحد كان يطيب حاجة. ونقطعها ثاني بنفس الطريقة. نبقى ثاني ندير المربعات فوق بعضياتهم، ومن بعديها نديرها في المول كيما قبيلة. ان شاء الله تكون الطريقة مفهومه الشيرات. هنايا بعد ما اختمرت وطلع الاخر تاعها ال volume تاعها، رايحين نديروها في ومن بعديها نديروها في ال moule كيما هكا كيما راكم تشوفوا، ونخلوها حتى تخمر لنا، يعني حتى يتضاعف الحجم تاعها. هنايا بعد ما تضاعف الحجم تاعها وطلعت وخمرت لنا، نجيبو هنايا حبه تاع بيض ولا الاصفر تاع البيض وندهنوها به، ندهنو كاع الوجه تاعها. اكيد هنا يكون ال four تاعنا يكون سخون، كنا حميناه من قبل. ايا ونديروها الطيب، كي تشوفيها طابت من تحت شعلي لها من الفوق. وهنايا كل وحده وال four تاعها كي داير. هنايا شيره تبغوا ديروا عليها سانوج ديروا سانوج، تبغوا ديروا جلجلان ديروا جلجلان، يعني كل واحد شي يبغي. انا ما درت فيها والو. وهنايا بعد ما طابت لنا، هنا راهي حامية. هنا بعد ما طابت شوفوا كي جات دايرة. دوك نخليها شوية تبرد هيا ونديرها في الطبسي. هنا شوفوا الشيرات كي جات دايرة، شوف كي طابت من تحت كاع، يعني شوفوا طايبه من الداخل ومن برا، يعني جات ما شاء الله. شوفوا كي جات الجلون تاعها شباب بزاف، يعني مملحات راقية. تبغوا ديروها في les moules هذوك الصغار، تبغوا ديروها كي من هكا تاع les moules cake ثاني يجوا صغار تاع individuel، هذوك ثاني يجوا شابين، تبغوا ديروهم فيها ديروهم فيها. وهنايا درت انايا حجم عائلي، شوفوا كي جات دايرة من الداخل، يعني جات شنقول لكم الشيرات شابه ما شاء الله. يعني ديروها مع شوربة مع حريره، يعني قلت لكم تناسب في رمضان بزاف، ولا في خرجات، ولا ال goûter تاع الدراري تاع l'école ثاني ملي حالهم. وهنا الشيرات كديروا يعني كتبغوا يعني التقديم انكم كي تبغوا تقسموها يعني بالقطعه تتقطع كيما راكم تشوفوا هكا. يعني شوفوا كي جات دايرة. شوفوا هنا كي جات دايرة من الداخل. هنا راهي مازالت حامية. نتمنى الشيرات ان شاء الله كاع تجربوها وتنجح لكم ان شاء الله بربي. وما تنساو الشيرات دعوة الخير وفضلا وليس امرا انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.